السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم عبد الفتاح قبلي تكنيسيان او مانتونونس سيبور انفورماتيك ريزو. كما وعدتكم سور لو جروب ديالنا اللي هو تكنيكون مانتونونس سيبور انفورماتيك ريزو، اننا اقترحت عليكم انه واش نديرو انفورماسيون على اي بي فيرسيون 6 ولا على ويندوز سيرفر 2008. الوغ اغلب الناس اللي بالنسبه لي ممبر دو جروب انهم طلبوا انه يكون ويندوز سيرفر 2008. القليل اللي طلب انه يكون فورماسيون في اي بي فيرسيون 6، ما عرفتش علاش، ولكن كاين اللي قال انه باغيهم بجوج. الوغ انا درت لوردر يعني باش نبدا. الوغ بديت بالويندوز سيرفر 2008 وان شاء الله ابخي من نسالي ويندوز سيرفر 2008 ان شاء الله نخدموا اونصومبل لا فورماسيون اي بي فيرسيون 6 ان شاء الله في الصيف ولا في اي وقيته ان شاء الله، ولا حتى العام الجاي ان شاء الله بالنسبه للناس البروميير اني اللي غيكونوا جداد معنا. الوغ نبداو على بركه الله. الفورماسيون ديالنا غادي نبداها اليوم، غنهضروا على الويندوز سيرفر 2008. غنهضروا على شنو هو الويندوز سيرفر 2008، نهضروا على دي تيب دي سيرفر عفوا. غنهضروا على بليزيور شوز. المهم غنخليوها كوم انتروداكسيون في هذا الاول ديال الفيديو، وابخي ندوزو نديتايو بزاف. الوغ بلا ما نطول ندوزو للبلان ديال هاد الفورماسيون هادي ان شاء الله. الوغ البلان دو فورماسيون، اول حاجه غنشوفوا الانتروداكسيون، موراها غنشوفوا لي ديفيرون فيرسيون دو ويندوز سيرفر 2008. غنشوفوا لي طاش ديال ادمينستراتور ريزو، يعني هاد الادمينستراتور ريزو شنو هما لي طاش اللي كيدير ملي كيكون فواحد لونفيرونمون كليون سيرفر. غنشوفوا لي تيب ديال لي سيرفر اللي كاينين، لي فاز دانستالاسيون دو ويندوز سيرفر 2008، يعني كيفاش غنانستالي انا ويندوز سيرفر 2008 ان شاء الله غنطبقوها. ما نكراش انني نطبقها ندير لكم ان فيديو في لا رياليتي، يعني نجيبوا ان سيرفر وهذا، ولكن كاين دي لوجيسيال دي فيرتواليزاسيون بحال الفيرتوال بوكس ولا الفيم وير، فيها غنديروا لانستالاسيون ان شاء الله وهي كتكون قريبه من لا رياليتي. بعض الشيء غنشوفوا لانستالاسيون ديال لاكتيف ديريكتوري اي لو جواندر دون ماشين كليون اكس بي، يعني كيفاش اديري واحد الكليون للدومين. ابخي غنشوفوا لا كرياسيون ديال لي زوبجي اللي هما لي زوتيليزاتور، لي جروب، لي زونيتي دورغانيزاسيون. غنشوفوا هادشي غرافيكمون وكذلك باغ كوموند. مورا غنشوفوا لا جيستيون دو ديسك دور، يعني نهضروا على ستوكاج دو باز وستوكاج ديناميك. موراها غادي نهضروا على الكرياسيون دان بوين دو مونتاج، et après غنهضروا على le profil itinérant et obligatoire. alors هادشي كامل ماشي هذا هو البلان جينيرال دو فورماسيون، ولكن هذا البلان غنزيدو نطوروه، غنزيدو نضيفو فيه بزاف د الحوايج. وفي هذا الفيديو ما غنهضرش على هادشي كامل اللي شفتو قبالتكم في هذا البلان، بل غنختصر انني نهضر من لانتروديكسيون حتى لي تيب دي سيرفر. alors باش ما نطولش بزاف غنبداو على بركه الله في الفورماسيون ديالنا. alors introduction. Cette formation permettra aux techniciens et techniciens de maîtriser les notions fondamentales sur l'installation et la configuration de Windows Server 2008. Au terme de cette formation, le spécialiste en réseau informatique acquérir les compétences pour installer un serveur dans un environnement réseau local de type client-serveur et configurer, gérer des utilisateurs et des ressources et vérifier l'efficacité de l'installation. Alors, dans cette formation, je غنستافدوا منها أن les techniciens ذكور أو الإناث خصهم أنه في الآخر الفورماسيون أنه يكونوا كيميتريزيو l'installation ولا configuration في هذا الويندوز سيرفر 2008، وأن سبيسياليست ديالك كوم ان تكنيسيان في الريزو انفورماتيك خصها توفر لك بهذه الفورماسيون أن يكون عندك واحد الكومبيتونس كيفاش تانستالي، كيفاش تكونفيغوري un serveur, كيفاش تجيري des comptes, des ressources, etc. plusieurs choses في هذا السيستم ديكسبلوطاسيون اللي هو ويندوز سيرفر 2008. كما كنعرفوا ان الويندوز سيرفر 2008 انه ماشي سيستم عادي بحال لي سيستم الاخرين بحال الاكس بي، الفيستا، ويندوز 7، ويد والديس الى اخره. الوغ هادو كيكونوا دي سيستم اللي كيجيريو لنا واحد تيب دو ريزو لوكال اللي هو كليون سيرفر، واحد لاركتيكتور اللي كتسمى كليون سيرفر. الوغ هاد الويندوز سيرفر فيه بليزيور اوبسيون، بليزيور شوز اللي كتختلف على الويندوز العادي اللي هو ويندوز كليون. الوغ هادي بيتيت انتروداكسيون. موراها
غنهضروا على لي ديفيرون فيرسيون دو ويندوز سيرفر 2008. كما كنعرفوا ان ما كاينش غير ويندوز سيرفر 2008، كاين بلوزيور تيب بلوزيور فيرسيون ديال ويندوز سيرفر 2008 لحد الان واصله حتى الويندوز سيرفر 2016. ولكن حنا الفورماسيون ديالنا غنبقاو محصوره في 2008 ان شاء الله. مستقبلا نتمنى انها تكون فورماسيون في 2012 et 2016 ان شاء الله. Windows Server existe dans 5 versions principales. كاين 5 versions principales ولكن حنا كنعرفوا 3 لانهم هما اللي ديسپونيبل. اما لي زوتر لي دو alors كيكونوا payants يعني بالفلوس. Windows Server existe dans 5 versions principales, dont 3 sont disponibles sur Windows Server 2008. Alors, أول version أول يمكننا نقولوا version Windows Server 2008 ستاندار. هاد الويندوز سيرفر 2008 ستاندار يمكننا نستعملوه نانستاليوه في واحد لونتربريز تكون يا صغيره يا موين. بالنسبه للايديسيون يعني ويندوز سيرفر 2008 ايديسيون يمكننا نانستاليوه في الموين اي غراند. وكاين ويندوز سيرفر 2008 انتربريز، وكاين ويندوز سيرفر 2008 داتا سنتر اللي هو خصو يكون فيه تقريبا 4 بروسيسور. يعني السيرفر ديالنا كوم ماتيريال خصو على الاقل يكون فيه 4 بروسيسور. وكاين ويندوز سيرفر 2008 ايتينيوم بيزد سيستم 64 بيت ويكون الانتل. وكاين ويندوز سيرفر ويب 2008 وكنعرفوا ان هاد لي سيرفر اكثريه كيستعملوا لي زونتربريز كيكونوا دايرين واحد الكرياسيون ديال واحد لو سيت ويب ديالهم وكيديروا واحد السيرفر اللي كيكون كيدير لهم ليبرجمون ديال هاد الباج ويب ديالهم سور انترنت. وكاين اللي كيتسموا الهيبر في يعني سون فيرتواليزاسيون. كاين ويندوز سيرفر 2008 ستاندار without Hyper-V. كاين ويندوز سيرفر 2008 انتربريز without Hyper-V. ويندوز سيرفر 2008 داتا سنتر without Hyper-V. الوغ هادو كيتسموا سون فيرتواليزاسيون. الوغ الهيبر-في فيه حتى هو شلا ما يتقال وخصو الصراحه فورماسيون بوحدها. الوغ حنا ناخذو كوم تيتر يعني ما غنديطيوش فيه لان الفيرتواليزاسيون بالنسبه للناس ديال تي ار اي و تي ام سي بعض المرات الناس ديال الريزو اون جينيرال سواء ديال لي سي ولا ديال البي تي اس كياخذوا انهم في السوتونس ديالهم كياخذوا لا فيرتواليزاسيون كيكون عندهم لي تين ديالهم هو لا فيرتواليزاسيون كاكثريه كيهضروا على الهيبر في. الوغ هادو هما لي ديفيرون فيرسيون اللي كاينين في ويندوز سيرفر 2008. حاولت انني نعطيكم رؤوس الاقلام كما كيقولوا. الوغ ندوزو للبارتي المواليه. هدايا حاولت انني نغوزومي دي سيرفيس اللي كيكونوا في الويندوز سيرفر بالنسبه لشاك فيرسيون واش فيه هذاك السيرفيس ولا ما كاينش. الوغ اول سيرفيس اللي هو سيرفر كور. هاد سيرفر كور كنلقاوه في كاع لي فيرسيون منها ستاندار انتربريز داتا سنتر ويب مي ايتينيوم ما كنلقاوهش. سيرفيس دو ديبلويمنت ويندوز اللي كنسميوه الوي دي اس حتى هو واحد التيم اللي بعض المرات كياخذوه الناس في البروجي دو فورماسيون. كنلقاوه في ستاندار في الانتربريز داتا سنتر ويب الويب لا والايتينيوم حتى هو لا. الوغ هذا بالنسبه للبوزوان ديال لا سوسيتي. الا كنت باغا تستعمل الوي دي اس خصك تعرف انك خصك دير لونتربريز ولا ستاندار ولا داتا سنتر. ما تستعملش الويب ما تستعملش ايتينيوم لان ما فيهمش هاد لوبسيون. يعني اون فوا غتانستالي الويب ولا ايتينيوم ما غتلقاش هاد لوبسيون ديال الوي دي اس. بالنسبه لجيستيونير دو سيرفور الوغ هادي ما عليها هضره لان جيستيونير دو سيرفور خصني نجيري انا هاد السيرفور كوم ادمينستراتور ريزو خصني نجيري هاد السيرفور. الوغ خصني نلقاه في كاع لي فيرسيون ديال الويندوز. الوغ كنلقاه في ستاندار كنلقاه في الانتربريز كنلقاه في داتا سنتر وكنلقاه في الويب وكنلقاه حتى في ايتينيوم. كاين بالنسبه للسيرفيس ديال الباسريل تيرمينال سيرفر اي ابليكاسيون ا ديستانس. هذا بالنسبه لاكسي ا ديستانس. الوغ كنلقاوه في ستاندار يعني الا بغيت انايا السيرفر ديالي اكسيدي يعني او شي كليون اكسيدي للسيرفر ديالي الوغ خصني كنكونفيغوري هذا الباسريل تيرمينال ولا ابليكاسيون ا ديستانس. الوغ كنلقاها في ستاندار في لونتربريز وداتا سنتر مي الويب وايتينيوم ما تلقاهاش. بالنسبه للسيرفيس دو جيستيون دو دروا اكتيف ديريكتوري الوغ كنلقاها في ستاندار انتربريز داتا سنتر ويب مي ايتينيوم ما كنلقاهاش. بروتيكسيون دو لاكسي ريزو راه باينه بروتيكسيون دو لاكسي ريزو كاينه في ستاندار في لونتربريز داتا سنتر الويب لا وايتينيوم لا.
Internet information service. Alors l'accès à internet يعني السيرفر واش ممكن نكونيكتي على الانترنت ونأكسيدي للانترنت ونشوف اللي بغيت في الانترنت. الوغ اوبليجي انها تكون في كاع لي سيرفور. الوغ كاينه في ستاندار في لونتربريز داتا سنتر والويب وحتى ايتينيوم. فوالا هادشي اللي كاين بالنسبه لي سيرفيس اللي كيكونوا في الفيرسيون في كاع لي فيرسيون. يعني كل سيرفيس فين كاين في الفيرسيون فين ما كاينش باش من فيرسيون كوم ريزومي. الوغ لي تاش دان ادمينستراتور ريزو. الوغ انت ادمينستراتور ريزو الحمد لله كاملين سو سون دي تكنيسيان. مازال ما وصلناش ادمينستراتور ريزو ولكن ان شاء الله الا درتيو لا ليسونس ديالكم وسهل عليكم الله في لا ليسونس الوغ ديروا ادمينستراتور ريزو. ديك الساعه لو شوا ديالكم نتوما اللي عجبكم. يعني انا عطيتي مثال اننا كوم ادمينستراتور ريزو شنو هما لي طاش اللي غنديروهم في واحد البارك انفورماتيك باش نجيريو داك لاركتيكتور كليون سيرفر باش ما يضيعولناش لي دوني باش نورغانيزي داك لي زوتيليزاتور باش نورغانيزي داك لي ريسورس باش نورغانيزي داك الماتيريال اكسيتيرا اكسيتيرا. Alors, un administrateur réseau est une personne informatique. هو واحد الشخص informaticien. شخص قرا تعلم عرف l'administration réseau شنو هي. Chargé à gérer les comptes, les machines d'un réseau informatique, d'une organisation. Cela peut conçu notamment des hubs, switches, modems, etc. Alors, كاع les équipements réseau ceux qu'on كيعرف يكونفيغوري ويقاد ويجير. Alors, ندخلو في les tâches اللي كيدير. L'administrateur réseau réalise les tâches suivantes de façon régulière. باختصار راه الادمينستراتور كيدير شلا من لي طاش هادو غير باختصار يعني غير رؤوس الاقلام اللي تيكونوا في لو طرافاي. Alors la gestion des comptes d'utilisateurs et des groupes. Donc, les utilisateurs créés, supprimer les droits عليه les groupes affecter واحد الutilisateur لواحد الجروب طبق واحد لي droits NTFS على داك الجروب etc. La maintenance des applications serveurs, messagerie, base de données. Alors, base de données SQL, MSQL, messagerie, messagerie يعني كنهضروا على الاكستشينج 2007 2010. alors هاد les applications كيفاش غيجيريهم كيفاش يدير لا مانتينونس ديالهم etc. la maintenance des ressources matérielles. حنا هضرنا على الاول لا مانتينونس دي زابليكاسيون يعني غنديروا لا مانتينونس شي حاجه لوجيسيال. هنايا كنقولوا لا مانتينونس دي ريسورس ماتيريال يعني الماتيريال يعني كيفاش انا غنسيكوريزي هاد السيرفر ديالي كيفاش ما نخليش يطيح اون بان كيفاش ما يوقعليش شي بان في الماتيريال ديالو شنو هما لي سوليسيون باش غنستعملها تحت اون بان etc. La gestion de sauvegarde et de restauration de données. Alors la gestion de sauvegarde يعني كيفاش نسوفغاردي لي دوني كيفاش نسوفغاردي داك لا باز دوني اللي عندي في لاكتيف ديريكتوري باغ اكزومبل داك لي زوتيليزاتور اللي انا كريي داك لي جروب داك لي دوسيي بارطاجي بلوزيور شوز عندي انايا ويلا مشاو تضاعوا لي كيفاش ندير لا ريستوراسيون يعني كيفاش نرد هاد لي دوني كيفاش باش ما يضيعوليش لان انا درت خدمه راه يعني انا في واحد لونتربريز ودرت واحد لا جيستيون ديال واحد البارك انفورماتيك دوز فيه شلا وقت باش قديتو باش خليت لو بون فونكسيونمون داك البارك. الوغ ملي درت انا السوفغارد وحافظت وقع لي ان بروبليم وضعت في لي دوني راه ما خصنيش نبدا ا زيرو يعني راه شي حاجه صعيبه لا مشاو لي دوني باش نبدا ا زيرو راه صعيبه. الوغ خصني ندير لا ريستوراسيون كاين شي حاجه سميتها لا ريستوراسيون كيفاش غندير لا ريستوراسيون سوا لا باز دوني ديال لاكتيف ديريكتوري سوا بالنسبه للدي ان اس هو كذلك الدي ان اس دومين نيم سيستم يعني لا ريزوليسيون ما بين الماشين والادريس اي بي ديالها يعني باش ما يوقعليش مشكل عاوتاني لا ماشين ما ديرش لا ريزوليسيون ديالها وما تعرفش ما ديرش الماباج ما بين لو نون وما بين لادريس. لو كونترولور دو لا سيكوريتي دو ريزو. الوغ لا سيكوريتي كنهضروا على لا سيكوريتي كنهضروا على بلوزيور سورس كنهضروا على الاس ان ام بي كنهضروا على الناجيوس كنهضروا على بلوزيور شوز. نتوما بالنسبه بروميير اني الوغ هادي فورماسيون بروميير اني دوزيام اني ولكن بالنسبه للناس بروميير اني غتشوفوا هاد الناجيوس اس ان ام بي حتى العام الجاي ان شاء الله. الوغ كل ما كيتعلق بلا سيكوريتي سوا ماتيريال سوا لوجيسيال سيرفر ندير له دي زونديلور نحاول ندير له لا سيكوريتي ندير له ان سيرفر سكوندير يعني ما نخليش واحد السيرفر برينسيبال
ندير سيرفر وندير سيرفر سكوندير باش يطيح لي واحد يكون ياخذ البلاص ديالو، يعني ما يبقاش تكون واحد لا رودوندونس، واحد الوفره. ابخي لا مانتونس دي سيرفور، لا مانتونس دي سيرفور هنا كتجمع سوا ابليكاسيون سوا ماتيريال، يعني ديجا شفناهم. لا فيريفيكاسيون اي بون فونكسيونمون دو ريزو، نشوف ان نفيريفي ان الريزو عندي صح مارش بيان، ما فيه حتى شي مشكل راني. ولكن دائما حاط واحد يعني انا بحال واحد العساس على داك الريزو، عندك مشي يوقع لي فيه شي بروبليم، وإلا وقع كيفاش ندير نصلحو. لادمينستراتور ريزو راه يعني الا بغينا نقولوا راه ما خصوش يتهاون مع داك الباك، راه خصو ديما يكون ميز اون اوفر اي ميز ا جور، ديما اي ميز اون بلاص، ديما حاضر. خصو داك البارك ما يوقع فيه حتى شي مشكل، وإلا وقع يعرف كيفاش يجيريه. ماشي بالسهل. دوزو لي تيب دو سيرفر. بالنسبه هضرنا على ويندوز، الوغ سيستيم ويندوز سيرفر 2008 واحد السيستم تنانستاليوه في واحد لا ماشين تري بويسونط، تكون تري بويسونط يعني ايلوفي بالنسبه لي بيرفورمانس ديالها وبالنسبه للماتيريال باش تانستالي فيه هذاك الويندوز، لانها غتجيري لك بزاف ديال لي ماشين، بزاف ديال لي زامبريمونط لي سكانير اكسيتيرا، يعني بزاف لي زيكيبمون غيكونوا داخلين في الريزو غتكون هي كتجيريهم. خصها تكون عندها واحد القدره باش تجيري داكشي، قاده تجيري داكشي، يعني خصها تكون ماشين مجهده لا من ناحيه لي بيرفورمانس لا من ناحيه السيستم ديكسبلوطاسيون، خصو يكون مزيان. الوغ هاد السيرفر انا باش غيجيري لي خصني ندير فيه دي سيرفيس، كنعرفوا السيرفر يلفورني دي سيرفيس. الوغ من بين هاد لي سيرفيس هما اللي غنشوفو هنايا، هما لي تيب، كل سيرفيس ولاش كيصلح. كاين بلوزيور سيرفيس، انا عطيت غير كيلكو سيرفيس. الوغ شنو هو لو رول دو سيرفر؟ قلنا انه يلفورني دي سيرفيس. نقرا les serveurs jouent de nombreux rôles dans l'environnement réseau client-serveur. بزاف ديال لي رول، انا ذكرت غير البعض. Certains serveurs sont configurés pour l'authentification et d'autres pour exécuter des applications. يعني كاين واحد مكلف بالauthentification ديال لي كليون في الدومين بحال لاكتيف ديريكتوري، تلقى واحد الكونترولور دو دومين اللي هو لاكتيف ديريكتوري سيرفر كونترولور دو دومين، هذاك مقابل غير اوثنتيفيكاسيون. تكريا عندي يوتيليزاتور هنا ونشوف الا بغى شي واحد يتكونيكتا بهذا اليوتيليزاتور ايتونتيفيه، يعطيني غير لو نون ديوتيليزاتور هو هذاك والمود باس هو هذاك، ندخلو للدومين. وكاين دوطخ اللي كيكزيكوتيو دي زابليكاسيون، يعني بحال اتش تي بي بحال اف تي بي بحال اكستشينج، هادو سون دي زابليكاسيون اللي كيخدموا او نيفو دو لا كوش 7 دو موديل اوزي. كنعرفوا انا لا كوش 7 دو موديل اوزي ابليكاسيون كتيكزيكوتي دي زابليكاسيون، منهم اف تي بي، منهم الاتش تي بي، منهم اكستشينج، منهم الميسنجر اكسيتيرا. الوغ هذا هو لو رول دو سيرفر كيفورني دي سيرفيس. نشوفوا هاد لي تيب دي سيرفر، يعني نشوفوا هاد لي تيب دي سيرفيس اللي كاينين واحد بواحد. كونترولور دو دومين اكتيف ديريكتوري، هذا هو لا باز، هو اللي مهم. لي كونترولور دو دومين، اول حاجه شنو هو ان كونترولور دو دومين؟ هي واحد لا ماشين فيها ويندوز سيرفر 2008 ومانستالي فيها لاكتيف ديريكتوري. صافي، قبط سيرفر ماتيريال انستالي فيه ويندوز سيرفر 2008 ولا نامبورت كيل فيرسيون 2008 2013 2016، انستالي فيه لاكتيف ديريكتوري، كيولي ان كونترولور دو دومين. صافي. Alors, le contrôleur de domaine stocke les données d'annuaire. كيخبع واحد المعلومات كدليل les données d'annuaire et gère la communication entre les utilisateurs et le domaine, y compris le processus d'ouverture des sessions, يعني l'authentification. يعني قلنا تكريا utilisateur في الباز دوني، alors اليوم بغيتي تاوثنتيفيا وتدخل عندي للدومين، عطينا اخايا انا عطيني غير لو نون ديوتيليزاتور والمود باس هو هذاك، ندخلك وندير لك اوفرتور ونعطيك سيسيون تفتحها. الوغ لا كومونيكاسيون يعني كيتحاور ما بين سيرفر مع لي زوتيليزاتور اللي هما لي كليون اي لو دومين باش يدخلوا للدومين، كومبري لي بروسيسوس دوفرتور دي سيسيون باش يفتح له لا سيسيون. باش يفتح له لا سيسيون خصها تكون لوثنتيفيكاسيون دي زوتيليزاتور lorsque installé Active Directory sur un ordinateur
يعني غير كنانستاليو لاكتيف ديريكتوري في الاورديناتور يكون execute Windows 2008 serveur, l'ordinateur devient un contrôleur de domaine. واضح كنترول دو دومين هو هذا باينه. ندوزو للسيرفيس اللي موراه serveur de fichiers. Alors serveur de fichiers نقرا ونشرح. Fournit sur un réseau un emplacement central pour stocker les fichiers et partager avec les autres utilisateurs de réseau. Lorsque les utilisateurs ont besoin d'un fichier important, ils peuvent accéder au fichier sur le serveur de fichiers au lieu de transférer entre les ordinateurs. كنعرفوا ان l'architecture client serveur فيها واحد la gestion centralisée، واحد التدبير مركزي، فيها تدبير مركزي. Alors serveur de fichiers au lieu انا عندي 500 ماشين او 300 ماشين كليون والسيرفر معاها، وعندي واحد الفيشي كتستعملو داك لونتربريز بحال دابا ان رابور دو ستوك، ولا واحد ليطابليسمون تدير واحد الرابور بالنسبه لي ستاجير اللي كيديروا لا بيرتورباسيون في لا كلاس. نعطيكم غير ان اكزامبل، لي ستاجير كيديروا لا بيرتورباسيون في لا كلاس وخص رابور كيكتبوا الفورماتور بداك ستاجير اللي كيدير لا بيرتورباسيون. الوغ هو خصو يبقى ينوض، خصو انستاليو حنايا داك الرابور في البيسي ديالو، انستاليو في البيسي ديال البروف الاخر والبروف الاخر والبروف الاخر. شحال من بروف كاين في ليطابليسمون؟ بزاف. الوغ باش انا نبقى نديبلاصا كندير ان سيرفور دو فيشي وكنحط فيه داك الفيشي رابور، داك الفيشي ديال الرابور، وكندير له البارطاج عليهم كاملين. لوغسكو كيكون l'utilisateur اللي هو البروف ont besoin d'un fichier important, يعني داك الرابور، ils peuvent accéder au fichier sur le serveur de fichiers. فعاود au lieu de transférer entre les autres. عاود ما نقبض داك الفيشي نبقى ندير له كوبي كولي في هاد لا ماشين ديال هاد السيت، ندير كوبي كولي في هاد لا ماشين ديال البروف الثاني الثالث الرابع، كندير ان سيرفور وكنبارطاجي داك الفيشي، وملي كيبغيو ياكسيديو له بالريزو كيكونوا اوثنتيفيين في السيرفر لاكتيف ديريكتوري، كيكون ان سيرفور دو فيشي تا هو انستالي وكاكسيديو لداك الفيشي. الو سيرفور دو فيشي هو السيرفور اف تي بي، فايل ترانسفير بروتوكول. الو هذا هو الدور ديال الفيشي سيرفور دو فيشي. يعني كنحاولوا اننا ما نصعبوش الامور، يعني هو كيحاول السيرفور ديما يبسطنا، ديما انت تطلب مني وانا نعطيك. دوزو السيرفيس الثاني واللي هو serveur d'impression. Alors serveur d'impression, un serveur d'impression fournit sur le réseau un emplacement central dans lequel les utilisateurs peuvent imprimer. Elle fournit aux clients de mise à jour des pilotes d'imprimante et gère l'ensemble de mise en file d'attente sur la sécurité. Alors serveur d'impression هو واحد السيرفر اللي كيكون ليي مع لامبريمون، كيكون كونيكتي مع لامبريمون اللي عندنا واحد لونتربريز وعندهم واحد لامبريمون وحده. الوغ شاك يوتيليزاتور نحط له لامبريمون وحده سي تري كوتوز، سي تري كوتوز. الوغ باش تشري انا امبريمون شاك يوتيليزاتور شحال خصني في هذا البيدجي ديال هاد لونتربريز، شحال خصو يكون في عندها في هذا البيدجي باش انا كل يوتيليزاتور نحط له امبريمون وحده. الوغ كناخذ واحد لامبريمون وحده وتكون مزيانه كاليتي مزيانه تليا بواحد السيرفور تيتسمى سيرفور دامبريسيون. هاد السيرفور دامبريسيون تيجيري داك لي زوتيليزاتور، كيجيري داك لامبريسيون اللي غتكون اللي غتخدم اللي غديرها لامبريمون. الوغ حنا عارفين انه كليون سيرفور كنخدمو بلا جيستيون سونتراليزي. الوغ ليوتيليزاتور ملي كيبغي امبريمي كيصيفط واحد لي ميزا جور دي بيلون دامبريمون. انا راني باغي نامبريمي هاد الدوكيمون هذا، اول حاجه كتمشي هاد لا روكيت، هاد دوموند اللي كيصيفط لليوتيليزاتور كتمشي للسيرفور دامبريسيون، ما كتمشيش لامبريمون ديريكتومون، كتمشي للسيرفور دامبريسيون، كيتوصل بها للسيرفور دامبريسيون، كيشوف كيقول هذا هو الاول صيفط لي، صيفط هذا الثاني، هذا الثاني، صيفط الثالث، هذا الثالث، وكيدير واحد لا ميز اون فيل داتوند سور لا سيكوريتي. الوغ اللي طلب الاول خصنا نعطيوه هو الاول، طلب الثاني نعطيوه هو الثاني، الثالث هو الثالث.
يعني ما يكونش واحد الخلط، ماشي انا يطلب الاول ويطلب الثاني نعطيو نسبقوا الثاني وعاد الاول. الوغ سيرفور دامبريسيون كيجيري هاد الفيل داتون، كيدير واحد لا ليست، واحد اللائحه ديال الانتظار. انت الاول انا سبقك، انت عاين بلاتي تيدوز الاول وهي غادا بوغ لا سيكوريتي. هذا هو الدور د سيرفور دامبريسيون، كيجيري لنا لي زوتيليزاتور اللي غاي امبريميو، وكيجيري لنا لامبريمون اللي غاتامبريمي لهاد لي زوتيليزاتور. يعني كيكون بحال واحد لانترميديير ما بين لي زوتيليزاتور و لامبريمونت. هذا هو الدور ديال سيرفور دامبريسيون. السيرفور الموالي واللي هو السيرفور DNS. Serveur DNS, Domain Name System, est un service de nom Internet et TCP/IP standard. Elle permet aux ordinateurs clients de réseau d'enregistrer et de résoudre des noms de domaine DNS. Un ordinateur configuré pour fournir des services DNS dans un réseau et un serveur DNS. Ce serveur est nécessaire pour implémenter Active Directory. Alors, serveur DNS هو Domain Name System. هو تيدير لنا الماباج ما بين واحد لي نون دي ماشين مع واحد لي زادريس اي بي كوريسبوندون لي. هاد لا ريزوليسيون كنحتاجوها في الانترنت بزاف. الوغ انا ملي كنطابي في الانترنت youtube.com google.com facebook.com، الوغ انا كنعطيه واحد لو نون. هذاك facebook.com راه واحد السيرفور، راني كنصيفط له روكيت، كنكتب لو نون ديالو وكيتكلف لي واحد السيرفور DNS كيقول عطاني واحد لو نون خصني نقلبو على لادريس ديالو. قال لي google.com، هذا سي ان نون دو دومين. الوغ نون دو دومين شنو هي لادريس ديالو، شنو هو السيرفور اللي عنده هاد لو نون والادريس ديالو كوريسبوندون لهاد لو نون. الوغ السيرفور DNS ديما تيدير هاد لا ريزوليسيون. هذا واحد لو نون دو ماشين فين هي لادريس اي بي ديالو، وهذا كيمكننا لامبليمونطاسيون ديال لاكتيف ديريكتوري. الوغ لامبليمونطاسيون ديال لاكتيف ديريكتوري فين كتجلى ما بين السيرفور DNS ولاكتيف ديريكتوري. كنعرفوا ان لاكتيف ديريكتوري كنكريو فيه دي زوتيليزاتور وكنعطيه واحد لو نون، كنكريو وكنعطيه النون ديالو. انا كنكريو كنسميه ملي كياخذ داك لوتيليزاتور واحد لادريس اي بي، خص السيرفور DNS يدير لا ريزوليسيون. الوغ لاكتيف ديريكتوري فيه لو نون وهاد لو نون عنده واحد لادريس اي بي. الوغ هاد لا ريزوليسيون تحتفظ بها السيرفور DNS باش اون فوا كنطابي انايا غير لادريس اي بي DNS كيتكلف لي يجبد لي لو نون دوت، لو نون ديال داك لا ماشين. ولا اون فوا نطابي انا غير لو نون د لا ماشين كيتكرف لي السيرفور DNS ويجبد لي لادريس اي بي ديالها، كيدير لي الماباج، كيجيب داكشي من لا باز دوني اكتيف ديريكتوري. يعني هو سيرفور DNS كيكون ما بين لاكتيف ديريكتوري وان اوتر سيرفيس اللي هو DHCP ديناميك هوست كونفيغوريشن بروتوكول. الوغ هاد السيرفيس هذا حتى هو ان اوتر ما ذكرتوش ولكن سيرفيس مهم، انه تيدير لنا لاتريبيسيون ديال دي زادريس اي بي اوتوماتيكمون. كيفاش؟ انه واش تخيل معايا في واحد لونتربريز عندنا واحد 300 بوست ولا 200 بوست ولا ما عرفت شحال، المهم واحد النمبر كبير. الوغ باش ندوز عليهم كاملين ونبقى ندخلهم لي زادريس اي بي ستاتيك، كل واحد نكرس فيهم ندخل له ادريس، نتا اجي ندخل لك ادريس، نتا اجي ندخل لك ادريس باش نعطيك واحد العنوان في الريزو ديالنا. واش شحال قدني ما ندخل وانا ادمينستراتور ريزو. الوغ كندير واحد السيرفر وكندير فيه DHCP وكندير فيه واحد البلاج، واحد البول، واحد البلاج كيكون فيه واحد لادريس الاولى وادريس الثانيه كاع. كنقول له من هنا فرق لي، كيبدا هو يفرق. ملي كيشعل شي كليون كيبدا يطلب عطيوني ادريس اي بي، عطيوني باش نولي انا معروف في الريزو، عطيوني ادريس. تيقبل السيرفر DHCP وتيعطيه ادريس. ملي تيعطيه ادريس كيكون لاكتيف ديريكتوري عطيه سميه، DHCP عطاه ادريس، كيقبض يجي DNS وكيقول له انت عندك سميه من لاكتيف ديريكتوري وعندك ادريس من DHCP، راه نجمعهم لك ونحطهم عندي. كيقبض السيرفر ويحط عنده السميه ويحط عنده لادريس وكيدير واحد لا ريزوليسيون ديال داك لا ماشين باش يسهل علينا لا ريشيرش على داك لا ماشين. الا بغينا نغوشيرشيو عليها، الا طابينا لو نو السيرفر كيقلب لنا على ادريس، السيرفر DNS كيقلب لنا على ادريس. الا طابينا لادريس السيرفر DNS كيقلب لنا على لو نو. هذا هو الدور ديال DNS والدور ديال DHCP راني شرحته. وبالنسبه لهاد لي سيرفيس راهم غنخدموا عليهم ان شاء الله براتيكمون
يعني ان شاء الله غنشوفوا ديجا مصوبين دي فيديو، ولكن نزيدوا دي فيديو يعني وحده اخرين بالنسبه لهاد لي سيرفيس. غنشوفوا ان شاء الله الاف تي بي، غنشوفوا الاتش تي تي بي، غنشوفوا بليزيور شوز ان شاء الله. غنشوفوا السيرفر الاخير كنظن اللي هو سيرفر دابليكاسيون. الوغ سيرفر دابليكاسيون، هاد السيرفر fournit une infrastructure et des services essentiels d'applications hébergées dans un système. Elle fournit des outils et des fonctions nécessaires pour fournir des applications aux clients. Alors fournir une infrastructure, des services essentiels d'applications hébergées dans un système, elle fournit des outils et des fonctions nécessaires pour fournir des applications aux clients. Alors je nomme un serveur d'application. Serveur d'application, يعني تخيلوا معي اننا عندنا واحد النومبر دي ماشين كليون وعندنا واحد السيرفر، وانا داك لي ماشين خصنا نانستالي فيهم واحد لابليكاسيون كنخدموا بها في لونتربريز. هاد لونتربريز تخيل معايا واحد لونتربريز كتخدم الناس ديال لي زوبيراتور دو سيزي، الناس كيقابلوا غير لا سيزي في الوورد ولا الاكسل ولا ما عرفت، المهم قابلين غير لا سيزي، يعني غيخدموا الاوفيس 2010 2013 2016 نامبورت، المهم كيخدموا الاوفيس. الوغ انا عندي واحد بزاف ديال لي تيتيليزاتور كيخدموا معايا وكيديروا لي لوبيرا، سو سون دي زوبيراتور دو سيزي. الوغ انا نبدا ندوز على داك لي بوست كامل كوم ادمينستراتور، نبدا انستالي لهم الاوفيس، نعين هذا يسالي ونعين هذا يسالي وندوز الاخر يعين يسالي وانا غادي جا ما سالاهم. الوغ كندير واحد السيرفر دابليكاسيون كنانستالي فيه الاوفيس، ولكن واحد النقطه مهمه وبزاف هو انه هاد لابليكاسيون اللي كنانستاليها في السيرفر دابليكاسيون ما كتكونش بوان اكزي، ما كتكونش بوان اكزي، ماشي بحال كاع لي لوجيسيال اللي كنانستاليو في الكليون كيكونوا بوان اكزي. ملي كنبغي نانستالي واحد لابليكاسيون في السيرفر وغندير لها وغنانستاليها اوتوماتيكمون على لي كليون الا فوا باش ما تاخذليش وقت وكنربح الوقت، الوغ غتكون هاد لابليكاسيون هاد السيت اب باغ اكزومبل السيت اب ديال الاوفيس ما كيكونش بوان اكزي، كنحطو انا في السيرفر كنحطو بواحد ليكستونسيون كتسمى بوان ام اس اي، بوان ام اس اي. الوغ درت له بوان اكزي راه باغي غيتانستالي غير في السيرفر، ممكن انستالي في السيرفر ولكن ما يدوزش على الكليون. بغيت انستالي على لي كليون اوتوماتيكمون نربح الوقت وما بقاش انستالي مانيولمون، الوغ كندير له بوان ام اس اي في السيرفر. وكاين واحد لا ميثود كيفاش كنانستاليوه براتيك ان شاء الله دابا نشوفوها بحول الله الى كتب. الوغ هذا هو الدور ديال السيرفر دابليكاسيون، انه كيربحني الوقت باش نانستالي واحد لابليكاسيون كنديرها في السيرفر بواحد ليكستونسيون بوان ام اس اي وكنديفوزيو داك لابليكاسيون على لي كليون كيتانستالي فيها اوتوماتيكمون. اون فوا يجلس ليوتيليزاتور كيدخل كيلقى لابليكاسيون انستالي بلا ما يدير هو حتى شي حاجه. وتخيلوا معايا ان ليوتيليزاتور ما كيعرفش انستالي داك لابليكاسيون، خصني عاد نفورميه ونعطيه فورماسيون نقول له كيفاش كتخدم وها كيفاش انستالا وها كيفاش وها كيفاش. الوغ انا ما نزيدش عليا داك الفورماسيون من الفوق، كنقبض السيرفر وكنانستالي فيها لابليكاسيون وكنديفوزيها على لي ماشين، كيجي هو كيلقاها واجده ناضيه مانستاليه بلا ما يدير حتى شي مجهود. تكلف لادمينستراتور ريزو بداكشي. باقي ان اوتر سيرفيس واللي هو سيرفر terminal server. Alors, est un serveur fourni au ordinateur destinant un accès au programme Windows. Est un serveur fourni au ordinateur destinant un accès au programme Windows exécuté sur Windows 2008 Server. Un serveur terminal server permet d'installer une application sans dans un seul point et sur un serveur unique. Plusieurs utilisateurs peuvent alors accéder à l'application sans avoir installé sur leur ordinateur et peuvent exécuter les programmes, enregistrer les fichiers et utiliser des ressources réseau à partir d'un emplacement distant comme ces ressources installées sur leur propre ordinateur. Alors هذا ماشي بحال serveur d'application. هذا كنانستاليو واحد لابليكاسيون كنديفوزيو كتانستالا في لي كليون. بالنسبه للسيرفر تيرمينال سيرفر واحد لابليكاسيون كنتحكم فيها انايا وكنعطيها لي دغوا ما كنديفوزيوهاش، كنعطيها واحد لي دغوا كنقول هذا ليوتيليزاتور يستعمل، هاد ليوتيليزاتور ما يستعملش، وكنخلي لي ليوتيليزاتور ملي كيعطلو كيكونوا اون بوزوان ديال داك البروغرام ولا داك لابليكاسيون كياكسيديو للسيرفر à distance، يعني سيرفر terminal server، يعني كما قلنا انه plusieurs utilisateurs peuvent accéder à l'application pour avoir installé sans avoir installé sur leur ordinateur.
كاكسيديو لا ان امبلاسمون ديستون يعني كاكسيدي لا ا ديستانس. مي كاكسيدي للسيرفر كيلقى لابليكاسيون تما في السيرفر كياخذها تيدخل بها وكيستعملها وكيسوفغاردي داكشي. بحال دابا الاوفيس نعطيو نبقاو ديما بالمثال ديال الاوفيس. كيدخل كيلقى الاوفيس انستالي في السيرفر تستعمل الاوفيس مايكروسوفت اوفيس وورد. تيدخل تيسيزي لي زانفورماسيون ديالو تيصوب الفيشي ديالو تيونجستري ويحطو في لا ماشين ديالو. مي تيبغي يخرج تيخلي لو بروغرام عند السيرفر هو تيخرج بلا بروغرام ما كيانستاليش في لوغ بروبر اورديناتور. يعني قلنا accéder à application sans avoir installé sur leur ordinateur. Elles peuvent exécuter les programmes, enregistrer les fichiers et utiliser les ressources réseau à partir d'un emplacement distant comme ces ressources installées sur leur propre ordinateur. بحال اللي راه انستالي عنده ولكن هو كيستعملو بلا ما يانستالي عنده. هذا هو سيرفر تيرمينال سيرفر والاختلاف ديالو مع سيرفر دابليكاسيون. الوغ هادشي اللي كاين في هذا النهار في هذا الباراغراف. ان شاء الله غندوزو لا بارتي الثانيه من الفورماسيون ويندوز سيرفر 2008. غندوزو البارتي الثانيه. نكتفي بهذا القدر. ان شاء الله هاد لي سيرفيس اللي ذكرنا اليوم نحاول ندير فيهم دي فيديو براتيك يعني نشوفوا الانستالاسيون ديال دي سيرفيس نحاول اني نشرحهم لكم. بالنسبه البلان دو فورماسيون ان شاء الله غادي نكملوه. نتمنى يكون الفيديو نال الاعجاب ديالكم وما نطولش عليكم بزاف. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.